قبل من الماتش د غدا بغيت نفكر l'Espagne في ضربات الجزاء اللي بكاو فيهم وبكاهم القائد والفنان بونو. يا سي هذاك الماتش معمر l'Espagne غادي ينساوه، وقت ما تفكروه غادي يعاودوا البكا عليه، يبقاو يعاودوا يبكيو عليه. دابا الله يضر روينا الصحف الاسبانية كلشي تيهضر المغرب مباراة انتقام مباراة انتقام، جات معاهم بغاو ينتقموا. وانت اخويا المسلم، انت العربي، انت جارنا، علاش كل مرة جالسة تبدل في التوني؟ ها الارجنتين، ها اوكرانيا، ها العراق، ها الميريكان، دابا جالس كتلقيتك في الشوطيه كتقلب على التوني ديال اسبانيا. علاش؟ بغيت نفكرك في كاس افريقيا اللي ديتي الاخرى، النهائي اللي كانت مع السنغال. شتي هذاك الماتش المغرب كامل في القهاوي، ما عندوش علاقة بالمنتخب المغربي، وانما كان عندهم علاقة بمنتخب ديال الجزائر لعب نهاية امام السنغال. المغرب كامل خرج احتفل بعد النهاية ديال المباراة، ماشي المغرب اللي داتو الجزائر. المغرب كامل احتفل، المغرب كامل لابس التوني ماشي ديال المغرب، لا ديال الجزائر. شوف شوف شوف، demi-finale في قطر، demi-finale في باريس، باقا demi-finale اخرى، وباقي نهايات اخرين، وباقيين القاب اخرين جايين ان شاء الله في الطريق. او وجد راسك، اما غتصالح مع دماغك، اما سير خذ ليك Doliprane، Raminomycine، حطهم حداك باش كل مرة تكالمي الراس.